تواجه صعوبة بتتبع ملفات الموظفين الورقية وضياع المعلومات؟ أهلا بكم، إني محمد، واليوم الحلقة الثانية من سلسلة شنو السالفة من دار النظم. اليوم الموضوع عن نظام الدوائر والشركات كانت غافلة عنا، لكن بالحقيقة هو الأساس في كل مؤسسة ناجحة. نظام الموارد البشرية هو النظام الذكي اللي يخزن كل بيانات الموظفين وتنقلاتهم وإجازاتهم وأوامرهم الإدارية، وينظم خلاصات الموظفين وترقياتهم بكبسة زر وبلحظة واحدة. وإذا نتكلم عن مميزات النظام، فراح نبدي بقاعدة بيانات كاملة لكل موظفي المؤسسة، ومتابعة دقيقة للدوام والإجازات والغيابات والعلاوات والترقيات، بالإضافة إلى أن كل موظف بإمكانه يدخل على حسابه ويشوف ملفاته بكل شفافية، والإدارة تتابع الموظفين بسهولة بغض النظر عن عددهم الكبير. خلي الموارد البشرية تتحول من عمل روتيني معقد إلى أداة تخطيط وتحسين أداء، لأن كل شيء مسجل والنظام حافظ الموظف أكثر من نفسه. حياكم الله، ونلتقي بحلقة قادمة بإذن الله.